هتكلمه تاني؟ استنى بس اقعد وبعدين هنضربه. هتكلمه تاني؟ قوله مش هكلمك تاني. ليه يا بابا؟ انا عملت ايه؟ عمل ايه يا حبيبي؟ عمل ايه القوسه؟ تضرب قوسه. قوله مش هكلمك تاني ابدا. طب مش هو غلط يا ليلو؟ لا هو ما غلطش؟ انت بتاع كلام. انا اللي شتمته بالكلام يعني؟ ايوه انت مش قوسه. قوسه جدع. مين؟ قوسه جدع؟ قوسه حبيب مين؟ حبيب فيلو. ايوه انت وحش. ليه؟ ليه وحش انا؟ تسكت. قول له مش هكلمك تاني. ليه يا قلبي مش هكلمه؟ بس يا سامح ليه يا حبيبي مش هكلمه؟ ليه يا قلبي؟ ليه يا ماما؟ نزل رجله كده. قول له مش هتكلمه ليه؟ عمل ايه؟ عمل ايه مع قوسه؟ عيط بكره؟ معلش يا قلبي. انت بتحب قوسه؟ انت بتحب قوسه؟ ماشي يا حبيبي معلش. ايه يا قلبي؟ ماشي يا حبيبي. قول لي بقى انت بتحب قوسه؟ لا بابا. بابا؟ اه. انت بتحب قوسه؟ انت تضربه؟ تضربه ليه؟ طب قول. طب هتضرب بابا ليه؟ هجيب لك الشيبسي. اقعد. خد الشيبسي اهو. اقعد يلا. هتضرب بابا ليه؟ ليلو هتضرب بابا ليه؟ عشان ليه؟ هو انت بتحبه؟ مين بتاع الكلام؟ مين اللي عمل الكلام؟ مين بتاع بومه؟ سامح نجيب له البومه؟ جيب له بومه. وتجيب له الحكومه؟ الحكومه هتاخده؟ يا مرشد. والبومه؟ انت مرشد. قول له ايوه قوسه حبيبي. هيضربك. تضربني؟ ماشي يا مرشد. هيتصل بالحكومه. ايوه يا حكومه. سامح. ماله؟ ماله؟ عمل خناقه. سامح ضرب قوسه؟ عمل خناقه. بتاع كلام. خلي الحكومه تيجي تاخده. انت مرشد. تاخدني انا؟ ولا تاخد هتتصل قوسه؟ بمين؟ لا ده كلم مصطفى بيه يلا. ايه؟ مصطفى خد بيلو. كلم بيلو. ايه؟ ضرب قوسه. خده. تعالى تاخده. ده انت وصل اكتر من البغبغاء. ايوه مش بقول لك هتيجي دلوقتي حكومه؟ هتاخد بابا. بابا وحش. بابا هتضرب بابا؟ ليه؟ عشان قوسه. ايوه حبيبي. وانت بتحب قوسه قوي؟ ربنا يخليك ليه يا قمر. تعضوا. ايه؟ تعضوا؟ ايه اللي تعضني؟ مين اللي تعضه؟ سامح عض قوسه؟ لا. امال مين؟ الحكومه هتعضه؟ خليها تعضه. تعضني فين؟ مصطفى بيه هيعضك. ايوه. مين هيعضه يا قلبي؟ مصطفى اللي هيعضك. بس كده احنا ناخد حقنا بالحكومه. عفن يا وحش. يوم ما ترشد على ابوك. لا بيقولوا ايه يا شنوده؟ بيقولوا طب مش قوسه الغلطان؟ قال له لا انت بتاع كلام. ايوه انت كلام. مين غلطان يا قلبي؟ بابا صح؟ قوسه ما عملش حاجه عيني. ده مش قوسه ضربك وزقك يا ليلو؟ لا ما حصلش. قول اخويا حصلش. ده ما زقك مرتين يا بابا وانت عيطت. لا ما حصلش. اهو ايوه. بس انت مش زعلان منه صح؟ طب انت زعلان من قوسه؟ لا.
انت زعلان من اوسه؟ لا. يا كمينة. كرمينا؟ اه. ماشي، انت لما اوسه ضربك انت زعلان منه؟ لا حبيبك. اه. قول له حبيبي. شربت القهوة؟ هي حكومه. هيك. هات. عايز ايه؟ عايز قهوة. بص بيعمل ايه، عايز ايه؟ مين؟ انت زعلان من اوسه؟ عشان أوسا. مش هو زعلان عشان صالحه؟ أوسة. زعلان عشان اوسه؟ اه. ضربوا. بابا ضربه يا حبيبي. كوما. هنتصل كوما. هنتصل وانت هتعمل له بالحكومه. ايه بابا؟ اه. هتعمل ايه لبابا؟ تضرب أوسا. يضرب اوسه. وانت هتعمل ايه؟ ضربوا. هيضربه. هتضربه؟ ضربوا. ماشي يا عم. تشرب قهوة؟ وكبها في العربية زي ما كبيتها المرة اللي فاتت. اشرب يلا. بصي بصي ازاي. ماشي يا عسل. ضربي. خد يا عم، لا. ما بيشربش مكان أرميها؟ حد. أرميها؟ شوبي. ارميها. حتى البوجة يطلع جايبه. ايوه. كملي. عارف احنا بنعمل ايه؟ انت بتسجلي له؟ بنصورك. كل ده ايوه بنسجله. كل ده مامي. بنصورك. ماشي. ناسي.